حلات عينيها لقاتني قبالتها، مشيت عندها ودرت الواجب ديالي انا، حيت على اساس انني انا كنحسبها صاحبتي. خوتي انا تقولوا لي كنقول، انا باقا كنقول حيت انا باقا على كلامي. حلات عينيها وهي تشوفني وهي تقول لي نوال هكا، قالت لي جيتي، حيت هي كتعيط لي نوال، قالت لي نوال جيتي عندي؟ قلت لها اه. قالت لي قولي لي السطوريات اللي خليت لسناء تبارطاجي داروا ال buzz. وانا نضحك، قلت لها وانت انت صاحبتي واش انت بين الموت والحياة كتفكري في ال buzz؟ قالت لي لا بغيت نعرف واش داروا ال buzz. قلت لها راه انا اللي درت ال buzz حيت نكرتيني. قالت لي لا انا راه غير بغيت انا جاياكم، ركزوا معايا، شوفوا اي حاجة تنقولها سجلوها وركزوا معايا. قلت لها راه انا اللي دايرة ال buzz، راك انتيا نكرتيني في السطوريات اللي بارطاجات سناء، ولا كنت كنكذب راه سناء باقا بيناتنا، راه باقا سناء بيناتنا. قلت لها راه السطوريات اللي حطيتي راه حطاتهم سناء، ما vérifié ما راقبتش موراك ولاحتهم. وانا كنت في كازا كنخدم، نتوما كتعرفوا ملي كنكون في كازا كنكون كنمشي الاعلانات، كنخدم من هنا من هنا، ما شفتش. وحتى كنتفاجئ كندخل كنهز التليفون كنلقى الناس كيقولوا لي وبركة من التلصق، وهي انت كتقولي صاحبتها 3 سنين وهي نكراتك. قلت لها راه انا اللي دايرة ال buzz، ولكن واحد ال buzz ما عندي ما نقول لك فيه، غير خلي داك الجمل راقد. وانا حنيت فيها وهي بقات بحال حسات بالذنب، بحال حسات لا انا حبيبه راني ما بغيتلكش المشاكل مع راجلي، راه باغي يدعيك حيتاش كنتي كتبارطاجي ليا les posts ديالي و les stories وكتدافعي عليا، حيت انا كنت فعلا كندافع عليها. اخوتي كنت كندافع عليها، انا نستاهل الشيء اللي درتو فيا، اللي درتو فيا خوتي نستاهلو. نستاهل دابا كون كنجيو الماس تحشيهم لي في كرشي غنقول لكم عندكم الحق، حيت انا قال لك اللي حن كيتمحن. انا حنيت فيها، واختها عندها 11 مليون، 11 مليون ومعروفة في العالم العربي، وقالت لي هكا في appel قدامي، قالت لها انا ما نطيحش براسي وما نطيحش بقيمتي وما ندافعش عليك وماشي سوقي فيك، بغيتي راجلك سيري رجعي له، ما بغيتيش ما نطلعش في السوشيال ميديا. وبقات كتهضر لنا هي في اختها، وانا جيت وقفت معاها، وقفت معاها لوجه الله، ما عطاتني اش غتعطيني، اش غتطلع لي انا ال page ديالي طالعه بيك وبلاك، انا خدامه الاعلانات اكثر منك، انا الحمد لله بخير، انا عايش، انت شتيني تصدمتي تقولي لي انا حقا راه كنت اش غنتلصق فيك، اش غتزيدي لي مثلا، اش غتعطيني باش غنتلصق فيك؟ لا راه قولي راكي صاحبتك، انت اش كتخربقي؟ واش تيقتي راسك؟ واش حساب لك انت شاكيره ولا حساب لك شي واحد؟ راه انت غير واحد الانسانة مشوهة، تشوهتي بالمشاكل ديال راجلك وديال عجوزتك، طلعتي كتضربي في راجلك وعجوزتك. شوفي انا ما غنقولكش كذبتي على عجوزتك وعلى راجلك ولا داكشي كيعلم به الله، ولكن انا من الطريقة ديال الهضرة ديالك ومن الطريقة ديال كيفاش كتعاودي داك الراجل ما اداكش، حيت هو ما بغاكش ديري التكميم، ما بغاكش تقادي la taille، ما قال لك ما بغيتش السوشيال ميديا، ما بغيتش الصحاب ديال السوشيال، هو ما كانش شوفوا غير باش تعرفوني انا عندي راجلها ما باغيها تكون صاحبتي، انا ما باغيها تكون صاحبة الشيك شوب، ما باغيها تكون صاحبة حتى شي يسرى، ما باغيها تكون مع حتى شي واحد في السوشيال ميديا، من حقه ما بغاكش، من حقه، يعني هذاك الشيء كيرجع له. باش تجي وتقولي لا حق راجلي راه قال لي الحكومة لا، راجلك ما سمعتيلوش ملي ما بغاكش ديري العملية، ما سمعتيلوش ملي طلعتي كتعايري الوالدة ديالو، ما سمعتي من درتيلو الشوهه في المغرب وخارج المغرب، هادشي كامل راجلك ما سمعتيلوش، جيتي حتى لعندي انا وعاد بغيتي تسمعي لراجلك وبغيتي تكوني الزوجة المطيعه. لا حبيبه، انت محساده وانت غداره وانت كتبغي تغدري بصحاباتك، وانا مشيت معاك بالنية، وانا بغيت داك النية اللي مشيت معاك بها ربي يخلصني بها. شتي انا ما كنعرفش نتبوحط وما تنعرفش نبكي وما كنعرفش ندير داك الشيء، انا هكاك دايرة، انا هكا خلاقيت، انا هكا عفوية كنهضر اللي قالها لي راسي تنقولها. ولكن انت اختي فيك الدراما بزاف ولعبتي عليا، انا كنعترف لك وكنصفق لك، لعبتي عليا وكنتي انت اللي كتهدديني هاد اليومين، انت اللي كنتي كتهدديني وكتقولي لي غنطلع وغنقلب عليك ال public وغندير وغنفعل، وتدخل بيناتنا ايوب راجل شيك شوب وقال لك لا السيدة ما شفتي منها غير الخير وهي اللي عرفاتك علينا وما ديريش المشاكل انت وياها، وهضر معايا حتى انا وقلت له صافي اخويا انا ما نعاود ندير la story، ولكن انت لا، انت غداره، انت بديتي الدراما من البارح، بديتي حقا راني طحت راني سخفت راني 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 حتى طلعتي ودرتي داك الدراما. حبيبه، الدراما ما ديريهاش عليا. انا واحد الانسانة معقوله، انا معقولة وانا ما كنخاف من حتى شي واحد. انا ماشي جيت نخرج لكم بهذا ال live باش زعما تتعاطفوا معايا ولا نبقى فيكم، ولكن راه شوفوا خوتي، نتوما هذا راه الشهر ديال رمضان وكتقيلوا صايمين، ما تجيوش في الاخر ديال الصيام ديالكم. انا ماشي كنقول لكم اجيو معايا ولا اجيو معاها، لا. اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. ماشي هي جات بدات تطعطع عليكم، تتقول لكم لا وراهم دايرين عصابة وراه صار يكول. راها كتعرف راجلك وكتهضر معاه مده هذه هي ويا كيهضروا، وشحال من مرة صار يكون تاتاكيك، وجيت انا كنرغب صار يكول عليك وتنقول لها عافاك صار يكول بعدي منا، وانت جيتي قلتي لي، وقلت لك انا غنمشي نهضر معاه. مشيت هضرت مع النوبة الاولى والنوبه الثانيه، كما درت مع يسرى الا عقلتو هي ما الزنزال، كنت دابزت انا وصار يكول على ود يسرى. انا كندخل بخيط ابيض، وليت انا اللي كنحرش وانا اللي تندير. علاش اختي غنحرش عليك مثلا؟ وعلاش اختي غنبتزك؟ شنو غادي تعطيني؟ كيفاش ابتزتني باش تقولي صاحبتك؟ واش تيقتي راسك؟ راه معذر. شوفوا راه مايا، انا واخا انا ومايا ما كنتحاملوش ولا ما كان، انا اصلا مايا ما كان عندي معاها حتى شي مشكل. انا شكون اللي غيخلي لي المشكل مع مايا؟ هي وسناء قالت لي راها مايا هضرات فيك، راها اش قالت فيك، وانا مايا ما كنعرفهاش. شوفي مايا الا ما كانش كيعجبها المحتوى ديالي من حقها، انا ما يمكنش الناس كاملين غادي يبغيوني وغير نعجبهم. اذا انا مالك، شي غنعجبو شي ما غاديش نعجبو، شي غتعجبو la page ديالي شي غينتقدها. مادام انني انا داخله للسوشيال ميديا وعاطيه وجهي، حتى انا كنحط فيديوهاتي وكينتقدوني، شي كيسبني شي كيقول لي برافو عليك، حاجة عادية. يعني انا ما تبغيش المحتوى ديالي ولا ما تبغينيش، هذاك الشيء كيرجع ليها. انت جيتي عندي على ود مايا تقولي لي ديك المسمومه، ديك الدايره، ديك المحساده، راه ما بغاتكش تعاونيني، ما بغاتكش توقفي معايا، داكشي علاش جات كتخرودني عليك، جات تقول لي بلوكي عليك الحكومة، حيتاش انا وياها كنديروا نفس المحتوى. ركزوا خوتي على كل كلمة تنقول. قالت لك هي ومايا كيديروا نفس المحتوى، اذا مايا كتغير منها وما بغاتنيش ندعمها، وبقات كتحرشني على مايا، تحرشني وحرشتني على يسرى اقسم لكم بالله اخوتي، راه يسرى قالت فيك، راه هادي قالت فيك، راه هادي. انا هاد الناس انا قرنوا غزاله وانا في السوشيال ميديا ما دابزتش معاهم. جيتي حتى انت بقدره، انا ما عمرني بعدا دابزت مع شي واحد في السوشيال ميديا، ولا خرجت كنتعاطى، ولا خرجت كنضرب في شي. انا كندير واحد المحتوى، تنحط الاخبار كاي page في المغرب، كنحط الاخبار، اي موضوع داير ال buzz كنبارطاجيه. فينا هو المشكل؟ فينا هو هذا الابتزاز؟ فينا هي هاد الشوهه؟ شمن شوهه كندير مثلا؟ يا كيفاش شوني؟